لا تشق على نفسك يا معلمي. حسنا. تسند إلي. حفظك الرب يا ولدي. تسند إلي. تفضل يا بني. تفضل واسترح. سأذكر لك علامات الخاتم يا ولدي. ليتني كنت أراه. كم تمنيت أن أراه. تميزه خصال ثلاث خصال: لا يقبل الصدقة ولا يرد الهدية، وختم النبوة على كتفه. خذ يا ولدي، حافظ عليه وكن حذرا. من أين أسير يا معلمي؟ سر باتجاه ذلك النجم. روزبي الصبور لم يعد صبره يعينه على التأخر لحظة واحدة عن التوجه إلى الحجاز. انتظروا قليلا. هيا انهض. عليك أن تصحبنا. هيا. كان الأسر محطة روزبي الأخيرة في صك الابتلاءات. هيا. حيث أسرته القافلة التي أنجته من الموت لتبيعه في سوق النخاسين بين العبيد. لا أبيع بهذا الثمن أبدا، أفهمتم؟ لا أبيع بهذا الثمن. حسنا، كم تدفعون؟ 20 دينارا. 30 لا دينار. بل 100 دينار. إنه ثمن باهظ. ولا أنقص درهم كما قلت. 100 دينار. أدفع 40 دينار. حسنا، كم تدفعون بهذا الرجل؟ اسمع يا هذا، سأدفع به 200. حسنا، انتظروا قليلا. انتظروا.
لقد اشتريته وخصم الأمر. هيا تحرك. هيا تحرك، هيا. خطاه الوجلة كانت تحكي الخوف من أن ينتهي العمر قبل لقاء المحبوب. أما هذا فأرسلوه إلى بستان النخيل. هيا هيا تحرك. تعال أنت. خذ. هيا اذهب. من هو اللاحق؟ أنا سيدي. خذ. هيا اذهب. تقدم أنت. زدني سيدي أرجوك. هاتها من يدك وانصرف أيها العبد الوضيع. اذهب. تعال أنت. قف جيدا يا هذا. ويلك مني. صدقني إنني متأكد من حساباتي. لكن هنالك نقصا. فأنا لم أترك شاردة ولا واردة، لكنني لا أعلم ماذا جرى. دعك عن هذه التبريرات. خطأك كلفني 10 10 دراهم. دراهم؟ نعم 10 دراهم. طيب لنعيد الحساب، فأنا لا أخون سيدي، صدقني. ماذا تقول؟ كم سنعيد؟ 10 دراهم وأنت تريد أن نعيد؟ أنا متأكد مما أقوله يا سيدي، أرجوك ثق بي. كيف أثق بك؟ لا أثق أدري، بك فكر بعد كما كل شئت. هذا؟ أتسمح لي بمساعدتكم؟ بعض الأمور تقاس بالوزن والبعض الآخر بالحجم. كفاك يا هذا، ماذا تقول؟ دعه يكمل. اذهب من هنا، اذهب اصمت وعد يا إلى هذا. عملك. عبد يريد أن يعلمك. عجيب أمرك. تقاس بالوزن. اجلس ووضح ماذا لديك، وأنت أصمت لكي نرى ماذا يقول. مقدراتنا صارت بيد العبيد. لقد بينت لكم أن هذه المشكلة ستحل، لأن الزيوت تقاس بالحجم وكيف ذلك؟ وليس بالوزن. أحسنت يا هذا. لا يمكن هذا يا سيدي، ما هذا الكلام؟ لا تستمع لكلام ألم هذا أقل العبد. لك بأن تصمت؟ أنا لقد سأذهب. حلت. اذهب. ما الخط؟ مقدراتنا صارت بيد العبيد. إنه لا يثق بي ويثق بهذا العبد. إعجاب سيده بعلمه وبفضله وبقدرته على التحليل والحلول جعل سيده يوكل إليه مهمة متابعة العبيد والحسابات. ماذا إنه دهاكما؟ سيعطيك فيه لا حسن. أريد أن ذلك أبيعه. من روعك يا لا رجل. أريد أن أبيعه لا يا أستحق رجل. أكثر من هذا. سأشتريه بضعفي الثمن. خذ هذا، خذ ثمن ذاك وهذا. أقبلت؟ حسنا. إنه سيقبل. وهذا الفضل هو ما قاد الآخرين من اليهود إلى الرغبة بشراء رزبة، لأن امتلاك عبد فاهم وعالم كرزبة كان يعد فخراً ومدعاة للمباهاة بينهم. مراحل الرق هذه كانت بمثابة تمهيد يقرب رزبة من إدراك المعاني السامية للتعبد والمعرفة والفناء في ذات الخالق العظيم. لقد جاء رسول الله. ما الخط؟ ترى ماذا حدث؟ يقولون إنه نبي آخر الزمان. هذا ما كنا نخشى. لا أدري إلى متى نتحمل كل هذا، الأمر لا يطاق أبدا. لن أتحمل أكثر من هذا. وأنا أيضا. لقد جاء رسول الله.